النشرة الأخبارية أبرز أهم العناوين. سواريز يعلن ما يحدث في برشلونة. صفقة باريسية متوقعة قد تحرم ريال مدريد من صفقة مبابي. ريال مدريد يتفاوض تجديد عقد نجمه. أسطورة مانشستر سيتي يتعهد بدعم جهود التعاقد مع هالاند. كافاني يوجه رسالة حماسية لجمهور مانشستر يونايتد. سواريز يعلن ما يحدث في برشلونة. سجل لويس سواريز هدفا مع فريق أتلتيكو مدريد، ساهم به في إسقاط فريق برشلونة على ملعب واندا بهدفين نظيفين، لكن المهاجم الأوروغواني ما زال مرتبطا عاطفيا بفريق برشلونة ويحزنه تراجع النتائج الفريق. رحل لويس سواريز عن بارسا وانتقل إلى كتيبة ديبو سيميوني، وبعد عام من رحيله العاصف عن برشلونة وبعد تسجيله هدفا في المباراة الأخيرة، كان لدى مهاجم روخو بلانكوس الكثير ليقوله. قال الأوروغواني في مقابلة مع ESPN: أعتقد أني لم أستحق الطريقة التي غادرت بها، كان يجب شرح كل شيء لي وجها لوجه من طرف أصحاب السلطة، ثم أخبروني أنه إذا لم يتم إنهاء عقدي في يوم الأربعاء سيعتمدون علي في مباراة في ريال. سواريز: من المؤلم رؤية برشلونة هكذا، سترسلوني للتدريب بمفردي، وهذه أشياء لا أنساها أبدا، لكني لست بالتفكير في ذلك ولكن في القيام بعملي بشكل جيد وإظهار أنني سأستمر في القتال من أجل أشياء مهمة. ومع ذلك كان لدى القناص الأوروغواني كلمات عاطفية تجاه ناديه القديم، يؤلمني ما يحدث لفريق برشلونة وما يحدث للنادي الذي كنت مغرما به، وهو أمر مؤلم لأصدقائي كان هناك والأشخاص الذين يعملون بالداخل، ومن المؤلم من المؤلم أن أراهم على هذا النحو. وعن رحيل ميسي إلى باريس سان جيرمان، قال في العام الماضي: كان من الغريب بالنسبة لي أن أعود إلى كامب نو وأن يكون ميسي مثل منافس، سيكون من الغريب الآن رؤيته بقميص آخر غير برشلونة، لكن الأمور تحدث لسبب ما. صفقة باريسية غير متوقعة قد تحرم ريال مدريد من صفقة مبابي. لم يحسم بعد أي شيء بخصوص مستقبل الفرنسي كيليان مبابي مع باريس سان جيرمان الفرنسي، أو وجهته المقبلة في ظل هث ريال مدريد الأسباني خلف الحصول على توقيعه منذ عدة أشهر. وقد تعرف الأيام المقبلة تطورات في الأحداث قد تجعل مبابي يغير رأيه ويستمر في تغميس الألوان الفريق الباريسي بتجديد عقده مع الفريق، والذي يصل لخط النهاية في يونيو المقبل. باريس قد يتعاقد مع زيدان ويقنع مبابي بالبقاء. تقارير صحفية أفادت بأن باريس قد يقدم على صفقة ربما تجعل مبابي يبقى ويجلس على طاولة التجديد، أو بالتعاقد مع مواطنه زين الدين زيدان ليكون المدير الفني الجديد للفريق الباريسي، بدلا من الأرجنتيني مارسيو بوتشينيو. المدريدي السابق أنطونيو كانسو قال عبر تطبيق بوتشين أن زيدان يمكن أن يكون المدرب الجديد لباريس في ظل وجود شكوك حول استمرار بوتشينيو في منصبه. ولا يرتبط زيدان مع يوناد بأي عقد حاليا منذ رحيله عن ريال مدريد، ويتبقى فكرة تدريب منتخب فرنسا مجرد شائعات حتى اللحظة. ربما يتجه زيزو لتولي تدريب أبناء العاصمة الفرنسية. وقال كازو نصا عبر عمر بوتشينو في باريس قصير: لقد أخبروني عدة أمور سيئة عنه في النادي، أنه شخص جيد، لكن كمدرب لم يقدم أي شيء فني أو خططي للفريق، والفريق يطلب منه ذلك، وهو يطلب من اللاعبين النصيحة في كيفية اللعب. وأكمل الإيطالي الدولي السابق: لم يسبقني مارسيلو أن درب أبطالا، أنه يعيش فترة صعبة الآن بالتعامل مع عظماء الكرة، مما أفهمه لو استمر بوتش سيكون لوقت قصير، وهناك زيزو في الانتظار. ريال مدريد يتفاوض لتجديد عقد نجمه. كشفت التقارير الصحفية البرازيلية مساء الثلاثاء عن دخول البرازيلي فينيسيوس جونيور في محادثات مع فريقه ريال مدريد من أجل تمديد العقد المبرم بين الطرفين. ويرتبط فينيسيوس حاليا بعقد مع ريال مدريد يصل لخط النهاية في يونيو 2025، حيث يرغب اللاعب في الاستمرار في تغميس ألوان النادي
الملكي للسنوات المقبلة والنجاح داخل سانتياغو برنابيو. فينيسيوس في مفاوضات تجديد عقده مع ريال مدريد. وذكر شبكة جيليبو البرازيلية أن فينيسيوس يتفاوض بالفعل مع ممثلي الريال بعدما بدأ الموسم بشكل مميز للغاية، وبدأ على كل منتقديه بطريقة رائعة في أرض الملعب بمستويات مبهرة. وراجعت الشبكة سبب في تألق فينيسيوس بالآونة الأخيرة إلى استعانة اللاعب بعدد 12 موظفا لكي يساعدوه على النجاح، مفيدا بأن الكادر المحدد جونيور يساعده بشتى الطرق على غرار الطهي الفرنسي الذي يطبخ له طعاما صحيا، وبالاستعانة بالأخصائي العلاج الطبيعي الشخصي. واتجه فينيسيوس في الفترة الماضية إلى إنشاء صالة ألعاب رياضية جيم خاصة داخل منزله تحتوي على أحدث الأجهزة كي يستفيد منها اللاعب في الحفاظ على لياقته البدنية قدر الإمكان. أسطورة مانشستر سيتي يتعهد بدعم جهود التعاقد مع هالاند. أكد شون جوتا أسطورة مانشستر سيتي على أنه مستعد للمساعدة في جهود التعاقد مع نجم بروسيا دورتموند هالاند. ويقدم هالاند مستويات مع فريقه الألماني، نجح خلال 67 مباراة خاضها مع بروسيا دورتموند في تسجيل 68 هدفا وصنع 19 هدفا لزملائه. وأشار جوتا لعلاقة الصداقة تربطه صداقة مع ألف هالاند والد الهداف النرويجي، والذي كان زميله في الفترة بين 2000 و 2003 في مانشستر سيتي، ولفت إلى أن بإمكانه استغلال تلك الصداقة للمساعدة في التعاقد مع هالاند. جوتا: امبابي وهالاند خياران مثاليان لمانشستر سيتي. وقال جوتا في تصريحات نقلتها صحيفة ذا صن البريطانية: إذا احتاجوني للحديث مع ألف والد هالاند سأبذل ما يمكنني فعله، وتابع سيكون تعاقد استثنائي، وأعتقد أنه سيتأقلم بسهولة في الدوري الإنجليزي. وأكمل أسطورة السيتي حديثه بالقول: لقد لعب ضد مانشستر سيتي الموسم الماضي وسمعته كانت مخيفة يا للروعة، فأتمنى أن يتطلع إليه السيتي بقوة. وشدد جوتا على أن السيتي يمكنه أيضا التفكير في كيليان امبابي نجم باريس سان جيرمان الفرنسي. وقال: إذ ذهب ريال مدريد من أجل امبابي سأقول حسنا يا سيتي قدم عرضك. ولفت الأسطورة السيتي لمميزات امبابي قال: يمكنه اللعب على أجانبه في المنتصف وسيكون صفقة رائعة. كافاني يوجه رسالة حماسية لجمهور مانشستر يونايتد. أكد كافاني نجم مانشستر يونايتد على أنه مستعد دائما لخدمة فريقه حتى لو كانت مشاركته محدودة مع الفريق. وكان كافاني قد شارك في 4 مباريات فقط هذا الموسم، بواقع 3 مباريات في الدوري الإنجليزي ضد ويلف ميبتون وأستون فيلا وإيفرتون وفياريال في دوري أبطال أوروبا، ولم يبدأ أساسيا سوى مباراة واحدة ولم يلعب أي مباراة كاملة. كافاني لجمهور يونايتد مستعدا دائما لجمهور مانشستر يونايتد. وقال كافاني في تصريحات نقلتها صحيفة ذا صن البريطانية: في كرة القدم يجب أن تكون دائما مستعدا، ذلك يعد أحد المفاتيح في المستوى العالي. وأكمل المهاجم الأوروغواني حديثه بالقول: في بعض الأحيان تلعب أكثر وبعض الأحيان تلعب أقل، والمدربون يتخذون القرارات، ولكن ذلك لا يمنع العمل من أن يكون تنافسيا دائما. وتابع نجم اليونايتد قائلا: الدوري بدأ لتو وأنا كنت بحاجة لأكون مستعدا، ليس مثل العام الماضي ولكني هناك من أجل اللعب دوري. وكان كافاني قد تخلى عن القميص رقم 7 الذي ابتداه الموسم الماضي بعد عودة الدون كريستيانو رونالدو، وهو الأمر الذي شاء المتابع لأنه قد يكون سببا في عدم شعور المهاجم الأوروغواني بالسعادة في اليونايتد، خاصة بعد تراجع فرصته في المشاركة أيضا.